نروحو نديرو حاجة نحبوها كامل حنا الجزائريين ونديروها بالقاعه تاعنا. وقبل ما نديرو الوصفة كيف كيف، يلا نروحو نطلعو presse تاع القهوة نقعدو به راسنا. وانا دائما نستعمل قهوة اروما اللي تجي ثقيلة وبنينه والبنه ديالها تعبق الدار. ونحطو هذا اللمبوط نكيل بهذا الكاس، ما ندير بزاف، نديرو الكاس deuxième. البنات ديروا نوعية مليحة تاع السميد. كاس تاع الفارينه، نديرو مغرفه صغيرة تاع الملح، مغرفه ماشي معمره تاع السكر، ومغرفه ماشي معمره تاع الخميره. نزيدو نص خمارة، 3 كيسان ونص تاع الماء بنفس الكاس. حباطات نحطو هكا فوق اليداتي. فكري الحاجة اللي راهي مزعفاتك ولا البنادم اللي راهم مزعفك ومخدم، غتجيك واحد الطاقة واحد القوه. نخليوها تخمر هكاك واحد 15 ل 20 دقيقه. وماذا بيكم البنات تحلوا من داك ال bouchon باش تتنفس، parce que فيها الخميره، تقدر اذا نسيتوها تترتق لكم. بسم الله. من تحت كيفاش تجي محمرة. طلعت الله الله واحد الريحة. غرقوهم غرقوهم وتسمعوا الحس هذا كيفاش خفاف ما شاء الله.